سلام البنات، نهار جديد وفيديو جديد. نتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم البنات بنخدم معكم بغرير ساهل بالسميد الرقيق، كيجي ناجح. تبعوا معايا المراحل. عندنا ثلاثة الكيسان ديال السميد الرقيق البنات، غربلته درتو في هذا ال bol. الكاس اللي عبرت به السميد غنعبر به الماء. وعندي معلقه ديال الخميره البنات، معلقه صغيرة ديال الملح. وعندنا الا بغيتي ديري الخماره ديريها، بغيتي ديري هاد بيكربونات، انا كندير هاد البيكربونات بدل الخماره. صافي، والماء دافي البنات. وهاد الشيء اللي كاين غندوزوه في ال Moulinex وهانتوما معايا. حتى كيسان الماء البنات دافي، ماشي سخون ماشي بارد. ها الكاس الاول، الكاس الثاني، وهذا الكاس الثالث البنات هو هذا. نخلطوهم بحال هكا. ونزيدو الكاس الرابع. ثلاثة الكيسان السميد فيها 4 كيسان د الماء البنات، حيت السميد تيشرب. ها نتوما البنات هذا هو الكاس الرابع، الكاس اللي عبرتو به السميد غديروا به الماء. صافي البنات، دابا غندوزو كلشي في ال Moulinex وهانتوما معايا. دابا طحناهم البنات، لو الصباع ديال ال Moulinex طحنتهم هنايا، غادي نخويهم في هذا ال bol. هذا هو ال texture ديالو، كيجي على هذا القوام هذا. وغنديروا البنات هاد بيكربونات، ديروا جهد معلقه صغيرة ولا ديري sachet ديال، شفتوا البنات. صافي غنبدا نحركهم ونخليهم يرتاحوا. هانتوما البنات، ما خفيف ما ثقيل، بغرير ناجح المبتدئات يديروه. هانتوما البنات صافي، نخليوه دابا يرتاح واحد 10 دقائق، نغطيوه. نغطيوه ونوريكم الطريقة طيبوه ان شاء الله. البنات رجعت من بعد ما دازت 10 دقائق البنات. صافي دابا درنا المقله تسخن. صافي البنات دابا غنبداو نطيبو فيه، نحركوه شوية باش نخويوه من داك الهواء. شفتوا البنات ديك 4 الكيسان مع 3 الكيسان ديال السميد. ها نتوما البنات العبار مضبوط، الكاس اللي عبرتو به السميد عبروا به الماء. سخنت المقله شوية على عافية مهيله مجهداش. هاد المغرفه انا باش ناخذ قياس البغريرات بحال بحال كنعمرها بحال هكا. شفتوا البنات صافي ندير في المقله. هذه هي طريقتي البنات، ونبقى ندير بحال هكا، نوزع هكا في الجوانب. صافي نديرو على البوطه. هانا البنات ها هما تيديروا الفقاعات البنات. بغرير ناجح 100% البنات، كيجي رائع البنات، جربوه واللي نجح ليه يخلي لي تعليق زوين. جزاكم الله كل خير. ما تنسونيش من like البنات والاشتراك في القناة. بغرير بالسميد ما فيهش ال force، كيجي رائع البنات. هانتوما البنات البوطه راه ما مجهداش باش ما يبقالناش معجن. صافي البوطه تكون قليله. صافي البنات يبان لينا كله نشف، صافي راه طاب من التحت. هذه طريقه البغرير، كتشوفي مبقاش فازق من الفوق، كاع الفقاعات نشفوا. ها نتوما البنات بقى واحد شوية هنا. صافي البنات، نحيدو ونديرو وحده اخرى. كيلتصق ما والو البنات، ها هو شفتوا البنات. دابا عاوتاني كذلك نهزو هكا مغرف وندوزه نحطه في الوسط هانتوما البنات، ونبقى ندير ليه بحال هكا باش ما يجيناش غليظ هكا، راه حيت هو ما خفيف ما والو. انتي كتحاولي تبقاي محافظة على ديك الدائرة. صافي نديروه في البوطه. هانتوما البنات تبقى يدير ديك الفقاعات. بغرير ناجح 100%. ديروا بحال هكا يزيد يبان مزيان. هانتوما البنات صافي غنبقى يتثقب وغادي ينشف. صافي ملي كينشف راه تيقول لك انا طبت. هانتوما البنات ما بقاش ديك الفزاك كاع الفقاعات. صافي دابا راه طاب، غنهزوه على النار ونديرو عاوتاني وحده اخرى. هانتوما البنات نعاود نحركها بحال هكا. بقات الكاميرا سمحوا لي، شوفوا قاعت لي في العجين. هانتوما البنات نحطها في الوسط، نحيد هاد المغرف ونبقى ندير بحال هكا البنات. ها تنوزعو لي بالمهل صافي، ونديرو فوق البوطه. صافي تنكملوا الكمية اللي عندنا كاملة. نكمل هاد البغرير ان شاء الله، نوريكم طبق التقديم الاخير. متتبعاتي الوفيات، كان هذا هو الطبق النهائي ديال البغرير. هذا هو القياس اللي خرجينا ديك 3 الكيسات السميد. تبارك الله خير البركة. هكا كنقدموه مع العسل والزبده او العسل، لكم الاختيار اي واحد وشنو كيبغي ياكل مع البغرير. وصلنا لنهاية الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.